السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد وساعة جديده. تحياتي للحباب كاملين. كيف ديما ديما كنشاركوا معكم الجديد والاواخر ديال الاواخر، وما تنساوش العالم يقولها العالم. المهم فيديو جديد ديال داكشي نسكم بمناسبة عيد الاضحى، الله يدخلوا علينا عليكم بالصحة والعافية وبتيسير. نتمناو تشجعونا وتدعمونا الخوت، partage. راه خوكم هاي طالب معاه شو باغي غير الدعم، ما باغي حتى شي حاجه، ال partage والدعم، تشجعوا الشباب. بغينا نشاركو معكم الخوت هاد l'ensemble ديال كازابلانكا اللي جات زوينه، فيها les tailles disponibles. نبداو بكم هي الاولى، les tailles ديالها من médium حتى 5 XL. شحال هادي نعطيها دي large، نديرو فيها large بحال X large. نشجعوكم الخوت، شوفوا لي هاد ال qualité ديال هاد l'ensemble اللي تشوف فيه واعر واعر. انا مشهي نلبس ان شاء الله وحده في واحد الثوب ديال البارد ديال الخيط، يا سلام داكشي يا سلام. السروال طاح، تنعتذروا ليكم. وكاينه هاد اللون اللي زوين حتى هو بزاف، هاد اللون blanc cassé. الخوت هادي سلعة زوينة بزاف الخوت، qualité شي حاجة يا سلام. انا الخوت هادي غير large، شوف تبارك الله large وشحال كبير هانت. وكاين سروالها اللي مطلوق انا، والطول الخوت على حسب الناس اللي طوالين ولا شي حاجة يقول لك راه قصير، لا شوف الخدمة كي دايرة، شوف الجويبات كي دايرين وعيشة الدرويش. انا الخوت داكشي يا سلام. وكاين هاد الموديل ديال التريكو ديال هيرميس غني تعرف الماركة دابا اللي تبارك الله tendance. انا الخوت كنوريكم اي حاجة وكنحطها هنايا. جوج لوينات فيه les tailles ديالو من ال médium حتى لل double XL، وال taille ديالو راه واسعين فيهم يدار. هادوك وريناكم كاين الكحل ديالو. باش تعرفو السلعة زوينة الخوت راه كتعرفوها غير من الميكا ديالها اش كتسوى. نوريكم ال médium ديالو كي داير، شوف الشاصيه كي دايرة، شوف الخدمة كي دايرة ديال التريكو الخوت. ماشي اجي وجيب السلعة، هادي راه السلعة ديال المكازات، ولكن الله يسهل في شي مكازه، الله يتسر الامور ورزقنا ورزقكم من حيث لا يحتسب. وداو معنا حتى حنا نديرو شي محل وما نبقاوش متجولين. وكاين البيض ديالو، كاين البيض ديالو، البيض ديالو على وجه، على وجهكم نحلو، واخا ما كيتحلش البيض ولكن نحلو الحباب نقبلو علينا الخوت على التصوير. انا خوت البيض داكشي يا سلام، وراه ماشي تقول الثوب، راه فيه واحد الثوب خطير، ثوب خطير الخوت داكشي يا سلام. وفيه هاد اللوين عاوتاني حتى هو اللي زيتي بارد، لوين واعر. هذا double X large، اكبر taille فيه باش تشوفوها. انا الخوت او لا لي او لا لا، هانتوما الخوت كتيفات les détails ديالو، تويبات يا سلام، صديفات، motif ديالو زوين هنا، motif هنايا لاصق. والله يدير الخير. وريهم كيفاش كيجي في الارض. شوف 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 هذاك الشيء يا سلام. تيشورتات، شوف حنا راه كما كنقولوا كنلبسو بحال نفسنا عشاقه، وكنبغيو اي واحد يلبس شي حاجة بالشهوة ديالو. والله يدير الخير. وبداو معكم في هاد لويس فيتون اللي تا هو زوين. السلعة راه كلها خوت جديدة وديال المكازات الكبار والناس الكبار. الله يدير الخير. وانتم حكموا حنا تاويين، ولكن الا كنا شي حاجة تاهي تندويو خاويين، نبدا ملي يعلق مع راسو ياخد راحتو. شوف الخوت راه في واحد الثوب، راه واحد الثوب راه ما يمكنش، راه ما كيتحبب ما تيطلق ما كيطنض. فيه واحد الثوب زوين وفيه motif simple. هادي ديال لويس فيتون، ال col ديالو مهرس بالزيتي. وهاك ديما وريهم هكا من حتى شي حاجة هكا، وريهم اللون. ونمشيو لكم عاوتاني ال gris ديالو. ال gris ديالو فيه، ما تنساوش الخوت نقول لكم les tailles ديالو من ال médium. حتى ل 5 XL. فيه les grandes tailles بزاف. هذا 3 XL. هانتا هاتي هاد ال gris الخوت على توب كي داير. هذاك الشيء يا سلام، هذاك الشيء يا سلام، باش هيتكم. هانتا وريو لهم هادشي كيجي في الارض. انا غادي معاكم دقه دقه، وكما قلت لكم راه داك الشيء يا سلام، وفيه les tailles كبار. وغنحل لكم ال 4 XL ديالو، الزيت الزيتي. انا لا سليعه زايده شي حاجة في السماء، شي حاجة يا سلام. هانتوما خوتي، تي واحد الكويل فيه واحد ال motif، واحد الديكور فيه تشدو بشكال. نعطيهم يشوفوا هادشي هنايا. وفيهم هاد ال bleu marine، واحسن لون نخليه لكم حتى الاخر باش تشوفوه. حتى راه الميكا ديالو ضربوا المية عليها شي حاجة يا سلام. شوف ال bleu marine، شوف شوف، واو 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 واو، شحال فيها الواو. خاص تكون مليح وعشاق وتكون داكشي كتعشقو، تكون الحاسة عندك من القلب باش تمتع فيها. كاين هذا اللون اللي عجبني فيه، احسن لون الخوت اللي حمقني هو هذا، وانا كذلك لبس منه لوين. شوف شوف اخوت، لون كلاسيك ما مبقاوش داويين بزاف. هذا الخوت الثمن ديالها نقولها لكم 130 درهم، ما كاين لا 150 درهم لا والو. ومرحبا بالجميع، ونبداو معاكم. ما بغيتش نحل البيض، راه فيه البيض الخوت وفيه بزاف د الالوان، لكن ما بغيتش نحلو باش ما نكرفصوش. كاين الابيض بالكحل، وكاين الابيض وكاين ندوزوكم هذا البولو. هذا البولو حتى هو حاجة زوينة. شوفوا السلعة الخوت كبيرة، شي حاجة الكلاسيك اللي كيبغي simple، كيبغي simple الخوت. voilà الخوت، داكشي يا سلام والكلاسيك. وفيه هاد اللون لون السما، وشوف في السما تلقى خدمة. ها باش ما نطولش عليكم، ها داكشي اللوينات غير واعرين، هي الناس هي الناس ال VIP، هي الناس العشاقة، الأناقة والسياقة الجميلة. ها الخوت، هانت راه واحد الثوب فيه ماشي piqué الخوت، هذا راه ثوب قطن، قطن ولا كراو خيط. هانت الثمن ديال هذا 120 درهم الخوت. وكاين هاد الجيفانشي. انا الخوت باش ما نطولوش عليكم الفيديو، كاين ال motif هذا هو طبعا زوينة باش ما نطولوش عليكم الفيديوهات، كاين بزاف. وكاين هاد الكوتشي هذا، هاد الكوتشي هذا اللي غنوريه لكم اللي زوين بزاف حتى هو motif زوين. كان عندنا الوان موصلوناش الخوت سالاو الوان ديالو، بحكم مولاه قالك مبقاش عنده الوان، دومونديناه سالاو له بالزربه، قالك سالاو له دغيا. ولكن عرفتي الخوت راه فيه واحد حتى هو فيه واحد ال qualité، واحد الثوب يا سلام. هداك الشيء ما نقولش لكم. هانتو شوف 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 اسامة بيعمل ايه، والكوتشي ديالو راه طرزه، ماشي تقول بلاكه كتلصق ولا كذا، ضربي لهم على الحطه كي دايرة في التيشيرت. وفيه البيض ديالو، فيه البيض ديالو الخوت، كنعتذروا على البيض ما نقدروش نحلوه تتوسخ، حتى تجيو مرحبا ونفتحو اي لون بغاة شي واحد نفتحولو. وندوزو للكلاسيك، هنا ديالو الكلاسيك عاوتاني، ندوزو للناس الكلاسيك عاوتاني. هذا كيجي في ال sachet ديالو، شوف ديال تركيا، هاد السلعة كلها الخوت ديال تركيا. شوف انا الخوت. تريكو راه يا سلام، ماشي زعما تنهضروا من فراغ وصافي، راه شي حاجة داكشي يا سلام، داكشي تعشقو. وفيه les tailles تا هو من medium حتى ل 4 XL، ومن الميكا ديالو هانتي grande taille. شو تبارك الله les tailles، هانتي صحاب الاحجام الكبيرة راه ما ناسينكمش، حنا تنقلبوا لكم على الحاجة اللي تليق بكم. هانتوما لكم غير les tailles صغار، وديما لوينات زوينين كلاسيك، والميكا ديالو شاسيه كتجي تاخدها معاه. هاني واللي قال شي حاجة مرحبا، ما تنهضروش ونقولوا شي حاجة، جي قلب ولبس مع راسك. وكاين حتى هذا بلا جيب، وكاين خوت هذا بلا جيب، كاين هذا بلا جيب وكاين هذا بالجيب، حتى هو كيجيب الميكا ديالو نفس الخدمة، هي هذا زايد عليه الجيب وزيد شي لوينات ما كاينينش في هذا. هانتوما تبارك الله قديد انا خوت. وفيه حتى هو ال gris، فيه ال marron، فيه الباج، فيه الخضر، فيه لوينات بزاف الخوت. هانتوما فيه هذا، مرحبا بكم عندنا. داك الساعة اللي بغى شي حاجة راه نجبدو له اللوينات كاملين، les tailles كاملين. كاين هذا ديال اديداس full داير، كاين الخوت هذا ديال full داير ديال اديداس، غادي نوريه لكم شي اخرى حتى هو col داير، بحكم ما وريتكم حتى شي حاجة ديال ال col داير. شوف الخوت هذا عاوتاني motif زوين وتوب زوين، داكشي يا سلام. راه كيما قلت لكم راه ما تنهضروش من فراغ، تنهضرو وحنايا عارفين اش كنقولو، كنحلو لكم غير الطايات صغار. هذا من ال medium حتى ال double XL فيه، هانت كله غادي بحال هكا. اديداس واديداس طرزه، ها هي وريهم كي تيجي في الارض، ها البيض ديالها الخوت، باش ما تقولوش راه حنايا تنشارجيو عليكم. وجات هاد الكويطمه هادي، كويطمه زوينة نوريها لكم. هاد الكويطمه هادي جات زوينة حتى هي، نوريكم اكبر طايف فيها. راه زوينة، توب حتى هي يا سلام. هانتوما ها هي الخوت الحديدة ديالها، التوب ديالها زوين مطلوقه، السريول ديالها مطلوق، نكره motif سنيسله من اللور، كيطمه في المستوى الخوت. سليعه شوف الخوت، حنا كما قلنا لكم تنعشقوا، عندنا بزاف ديال السلع راها مستوكيه لداخل، ما قدرناش نحلو كلشي، ما قدرناش نوفرو بزاف ديال الحوايج. كاين سروال كيطمه بوحدو، بلا نوريكم غير شي حاجة من بزاف. وسمحوا لنا الخوت على هادشي. هانتوما الخوت شوف السريوال كي داير بوحدو، داكشي التوب ديال وسنيسله من اللور، سليعه زوينة، qualité زوينة. الله يدير الخير والله يجيب لي فيها الخير والله يسر الامور. ما تنساوش الخوت les j'aime وال partage، شجعوا خوكم. ما عندنا لا مازكازه لا كوشك لا والو، كنتمناو يكون عندنا شي كوشك ولا يكون عندنا محل ونعيشوا بكرامة، ما نبقاوش زعما متجولين، يعني السمرة علينا، البرد علينا، الحرارة علينا، الحملات الامنية علينا. ولكن نطلبوا الله سبحانه وتعالى يفرج، الله يفرج على العباد كامل، الله يعين كل واحد كيقلب على رزقه بالحلال، والله يفرح اي واحد في هذا العيد ولا لا يغبن شي واحد. ونتمناو الله سبحانه وتعالى يراضينا ويراضيكم ويراضي جميع المسلمين، والله ييسر الامور. تحياتي وفي امان الله ورعايته.